صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، لا سيما الشهداء المنذورين المعلومين المقصودين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عن سيئاتهم وخطيئاتهم، وحشرهم وإيانا مع النبي محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم فرح أرواحهم وأرواح السائر المؤمنين والأموات والشهداء إلى عنا بثواب الفاتحة مع الصلوات. إنا لله وإنا إليه راجعون برحمتك يا أرحم الراحمين. خذ رحمتك من شر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله مولانا العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، لا سيما المنذورين المعهودين المقصودين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عن سيئاتهم وخطيئاتهم، وحشرهم وإيانا مع النبي محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم فرح أرواحهم وأرواح السائر المؤمنين والأموات والشهداء إلى عنا بثواب الفاتحة مع الصلوات. إنا لله وإنا إليه راجعون برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم
نفس مطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، لا سيما الشهداء المنزورين المعلومين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عن سيئاتهم وخطيئاتهم، وحشرهم وإيانا مع النبي محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم فرح أرواحهم عنا بصواب الفاتحة مع الصلوات.